غبي خوي. لا يا عمر تعال تعال يا عبد الرحمن. يا قبي طاح قبي. دقيقة يا عيال مريض تعبان. لا ما في شيء ما في شيء ما في شيء. عادي ما هي بأول مرة. أول مرة دايم وأنت محرول ومعوق تطيح ما أدري شيء. كرسيين قبل والحين. ما في شيء ما في شيء. قم. لا قم قم. شيء ابو شيء. هذا اللي نبي نعتزه جايبنا الماء معه طاح. ايش فيه يا بن دحمة؟ ايش فيه يا بن دحمة؟ تكفى تكفى تكفى. والله يا طيح. بسم الله عليك يا بن دحمة. والله يا طيح. فزعتن فيها عبد الله ما لها صالح. الحمد لله والله. هم يديرك اصبر من. الحمد لله انه ما في هواء فضيحة. والله يا طيح طيح. والله يا طيح طيح. والله يا طيح طيح. تعال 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 متزحبين اجل ها؟ لا والله ما درنا عنكم نسينكم نسولف. نسينا يا ولد يرش الماء بلا. والله العظيم ما في حد ما رشيناه، رشينا بندر العلي ساكت ولا تحرك. رشينا خالد الحميد والفوزان مسوي لقاء ما ادري وش متكشخين. ليش مقايك؟ تعال داخل انسدح شوي. امشي الرجل. الولد هو اللي طرح نفسه يرش الارض. يرش الارض والما تحته ويجيك على جنب. ابي يا ولد تزحمني وابلشتني الله يقلعك. تزحمني وابلشتني. ايش بالك انت سلمت نفسك اليوم باقي حق. والله يا طيح الطيحه ما عاد ما ادور غيرها. شفت طيحتي؟ لو طحت على الارض تقدر بس حضرتك تحتاج الزلكه الزلكه. ايديك توجعك شيء؟ لا الحمد لله. ظنك البث كان علينا ولا لا؟ ان شاء الله ما هو علينا. خلنا نغسل. يمشي سويا على صراط مستقيم. هذا تساؤل. هذه ترسخ.